غارة دانيال او لا مدرسة تعليم السحر اللي كاينه في المغرب، مغارة اللي كيدخل ليها ما كيخرجش منها، وإلا خرج كيولي واحد من اكبر السحرة. كيقولوا ان النهار اللي كتفتح فيه هذه المغارة هو النهار اللي كيتجدد فيه السحر للناس. هاد المغارة هذه محفورة في واحد الجبل ومحروسه من طرف الجن. غادي يكتشفوها الناس ملي واحد النهار غادي يلاحظوا وجود واحد الصخرة كبيرة قدام واحد الباب. للإشارة فقط، هاد المغارة كاينة في جنوب مدينة تازة في المغرب، واللي سمعت أنها من أعمق المغارات في شمال أفريقيا. قال لك كيتجاوز العمق ديالها 270 متر، يعني شيء لا يصدق الإخوان. حاولوا بكاع الوسائل انهم يحركوها ولكن هي ما كتحركش، والغريب انه هذيك الصخرة في واحد النهار من العام كتحرك بوحديتها وكيتحل الباب ديال المغارة. وهذا النهار هذا كيجي مرة كل 9 شهور، يعني العام ديالهم هما كيساوي غير 9 ديال الشهور. ملي